الهندسة هي تطبيق نظريات العلوم والرياضيات في تلبية احتياجات البشر ومواجهة المشكلات والتحديات اللي بتطرأ عليهم. وعبر الزمان تطورت حياة البشر وتطورت تبعا لذلك احتياجاتهم وطبيعة التحديات اللي بتواجههم. ومع كل تطور كانت أيضا الهندسة بتتطور وتتشعب فروعها لتواكب هذه المستجدات يوما بعد يوم. فبعد ما كانت الهندسة مقتصرة على البناء والعمارة، أصبح من المألوف لدينا أن نسمع بتخصصات كهندسة الكهرباء والحاسبات والنظم والهندسة النووية وهندسة النانو إلى آخر هذه القائمة التي كانت وما زالت تتطور لتواكب تطور التحديات. ومع تطور الصناعة وزيادة الطلب على مصادر الطاقة، برزت أهمية الآلات ودورها الكبير في إنجاح أو إفشال الكثير من المؤسسات الصناعية. وكان التحدي الجديد هو كيفية الاحتفاظ بالآلات في حالة تمكنها من أداء الدور المطلوب منها بأعلى كفاءة اقتصادية. وهنا كانت الهندسة حاضرة، وبرز دور فرع جديد من الهندسة يسمى بهندسة الوثوقية أو Reliability Engineering. وظفت هندسة الريلايبيليتي علوم الرياضيات والإحصاء والإدارة والميكانيكا والكهرباء وغيرها لتحقيق قيمة اقتصادية من الأصول والمعدات على مدار عمرها، بداية من التصميم وانتهاء بالتخريج. وكان لهذا المجال الهندسي الرائع أثر فعال في تحقيق مكاسب للشركات والمؤسسات اللي اهتمت بتطبيقه، وقصص النجاحات المرتبطة به تمتلئ بها المؤلفات والفضاء الإلكتروني، الأمر اللي دفع كبرى الشركات في أن تتسابق لتطبيقه بل وتطويره. وفي هذا الصدد وامتدادا ل20 عام من النجاح في تقديم أفضل المواد التدريبية والشهادات المعتمدة في قياس وتحليل الاهتزاز، قام معهد موبيس بتقديم أول برامجه التدريبية المعتمدة في هندسة الوثوقية Asset Reliability Practitioner Engineer أو ARPE، واللي بيقدمه ضمن باقة من 3 برامج متخصصة في الريلايبيليتي: Asset Reliability Practitioner Advocate، Asset Reliability Practitioner Engineer، Asset Reliability Practitioner Leader. كورس Asset Reliability Practitioner Engineer هو كورس متصمم بحيث انه يتيح لمهندس الريلايبيليتي التعرف على اهم التكنيكس المرتبطة بعمله من خلال مجموعة من الموديولز، واللي بنلخصها كالتالي: Reliability Data Analysis. بنتعرف في الموديول ده ازاي نحلل البيانات والمعلومات الخاصة بالآلات والمعدات، وازاي اقدر استفيد من المعلومات دي في صياغة التوجهات وترتيب أولويات العمل، وده من خلال تعرفنا على عدد من الأساليب والطرق الإحصائية والتحليلية زي Weibull Analysis، Asset Criticality Ranking، Pareto Analysis، Crow-Amza. وهناخد برضو فكرة عن Monte Carlo Method و Reliability Block Diagram. Asset Strategy Development، وده الموديول اللي بنتعرف فيه على أساليب وضع استراتيجية الصيانة للأصول بشكل يضمن إدارة المخاطر والاستغلال الأمثل للموارد المتاحة، وده من خلال التعرف على عدد من الآليات اللي بتحقق الغرض ده زي Failure Tree Analysis، Reliability Centered Maintenance، Failure Mode Effect and Criticality Analysis و Preventive Maintenance Optimization. Condition Monitoring. خلال الموديول ده هنتعرف ازاي بيتعامل برامج الكونديشن بيست مينتننس، ازاي تتحدد الاولويات، وازاي يتم اختيار تكنولوجي القياس، وايه الاسس اللي عليها يتم تحديد الفترات البينيه للقياس. من خلال الموديول ده ايضا هناخد فكره سريعه عن التكنولوجيز المختلفه للكونديشن مونيتورنج زي الفايبريشن، الالترا ساوند، اويل اناليسيس، ثيرموجرافي، وبعض القياسات الكهربائيه. بريسيجن مينتننس، وده الموديول اللي بنتعرف من خلاله على بعض الجوانب الهامة في عمليات الصيانة والاهتمام بيها وتوعية العمالة الفنية لأهميتها وتدريبهم عليها، وده كفيل إنه يوفر علينا كتير من المجهود ومتاعب تكرار العمل، وفي نفس الوقت بيضمن الحفاظ على عمر المعدة وأجزائها لأطول فترة ممكنة. بنتعرف في الموديول ده على أهمية الاهتمام بالزيوت والتزييت بشكل صحيح. بنتعرف أيضا على shaft alignment، الروتور بالانسينج، والبريسيشن فاستنج. Work and Spares Management. تخطيط وجدولة الصيانة من العناصر الأساسية لتطبيق برنامج ريلايبيليتي ناجح. هي بتأثر على جودة وكفاءة العمل، وبتأثر على التنفيذ الآمن للعمل وكذلك تكاليف الصيانة. إدارة قطع الغيار أيضا تعتبر عامل مهم جنبا إلى جنب مع إدارة الصيانة. لا يمكن تحقيق النجاح في واحد منهما دون الآخر، لأن إدارة قطع الغيار أيضا بتعمل على تقليل التكاليف وتحسين كفاءة العمل، ويمكن إنها تقلل بشكل كبير من تكاليف الصيانة.
من خلال دراسة الموديول ده هنتعرف على أهم ملامح إدارة الصيانة وقطع الغيار ودورها في تأكيد مفهوم الريلايبيليتي. Root Cause Failure Analysis. من خلال الموديول ده بنتعرف على أهم الطرق المستخدمة لدراسة الأسباب الجذرية للأعطال زي 5 Whys، إيشيكاوا، Failure Tree Analysis. بنتعرف أيضا على Failure Reporting Analysis and Corrective Action، وبنتعرف على بعض الجوانب السيكولوجية اللي أخذها في الاعتبار ممكن يساعد بشدة في الوصول للأسباب الجذرية للأعطال. كل المعلومات دي وغيرها هنتعرف عليها مع بعض من خلال كورس ARPE من موبيوس انستيتيوت، واللي بيساعدنا في شركة Uptime Intelligence كأول مركز معتمد في الشرق الأوسط وشمال أفريقيا بيقدم كورس ARP بمستوياته الثلاثة، إننا نقدم لكم الكورس ده واللي بيؤهل للحصول على شهادة ARPE المعتمدة طبقا لمعايير الايزو IEC 17024. يسعدنا انضمامكم لينا لنعمل سويا للارتقاء بمفهوم الريلايبيليتي في مصر والشرق الأوسط.